يعطيكم العافية وأهلا وسهلا فيكم في اي سيجاريت اونلي. في البداية قبل ما ندخل في صلب الموضوع حاب أحكي لكم عن موضوع. في حال أنه وقعت سيجارتك الإلكترونية في مي أو أي سائل آخر، طبعا أول شيء بتطفي السيجارة، ثاني شيء ما تجرب تشحنها أبدا لحتى تتأكد أنها نشفت تماما. هلأ معانا هذه السيجارة، أنا بدي أفرجيكم طريقة فتحها وندخل على البورد والبطارية من الداخل. هذه السيجارة وقعت في مي، طبعا طفيناها طفي كامل. أنا فكيتها وطلعت البورد والبطارية، وضعتهم في أرز تبروير موجود في أرز، بندملها كاملة في الرز، بنغطي التبروير وبنلزقه في لزاق وبنخليه على الأقل 24 ساعة بدون أي منفس، على أساس الرز بيتشرب جميع السوائل الموجودة داخل السيجارة. هلا هذه السيجارة بتفتح كالتالي. أول شيء هذا القطعة هذه مثبتة من هاي الناحية، من عند الكبسة بكليبسات. احنا اذا شدينا شوي، طبعا هذه السيجارة بدي احكي لكم شغلة، بفتحها الا ما تتعرض لدمج، ولكن خفيف، ما بيأثر على أداء الجهاز ولا بيأثر على شكله لانه من الداخل فقط. هلا اذا رفعناها بهذا الاتجاه، نضغط شوي، تطلع معانا الكبسة والغطاء بهذا الشكل. الغطاء وهذه القطعة. تمام. هلا اذا بنشوف مباشرة بين من الداخل. طبعا مثل ما حكيت لكم هذا الجهاز انا فتحته اصلا، انكسر واحد من الكليبسات اللي موجودة هون، ولكن ما اثر على شكل الجهاز اذا لاحظتوا. هلا بنجيب شيء اللي هلا بدي افرجيكم. هو مثبت البورد بثلاث كليبسات، تنتين من هون ومن هون، اذا بتلاحظوا معي، واحدة من هون والاخرى من هون، والثالثة من الجهة الخلفية من هون. فاللي احنا بنعمله انه بندز القطعة اللي ماسكة الكليبس من الداخل من هون، ونرجع بندز من الجهة الأخرى، وبندز من الجهة الخلفية، ونتأكد إنه الكليبسات في الداخل مش مثبتة. هلا المرحلة الأخرى بدنا ندز هذه القطعة البلاستيكية من الداخل اللي نطلعها إحنا لبرا بهذا الشكل. تمام. شوفوا لاحظوا معي طلعت الجهاز. تمام هيك. وهيك هذا هو جهاز الجست فوق من الداخل، او عفوا الجست فوق سي 601. هلا هذا هو البورد، هون الكبسة والضوء ال LED، وهذه هي البطارية. بطارية 650 ملي امبير. هلا بعد ما نعمل احنا هيك، لاحظوا معي هذه الكليبسة كمان دخلت للداخل وانكسرت، ولكن ما راح يأثر على أداء الجهاز مثل ما أنا حكيت في البداية. هذا مدخل الشاحن. هلا هذه القطعة، بعيد عن هذه القطع، بنحطها في تبروير صغير فيه رز، بنحط فوقيها كمان رز، ونرجع نسكر التبروير مثل ما حكيت. بنسكره تسكير تام، بنلزقه في اللزيق، ما نخليش فيه أي منفس. 24 ساعة بعدين بنتأكد بس نطلعه إنه ما في أي بقايا سوائل على البورد أو على البطارية. هلا جست فوق، أو عفوا السي 601 بالذات، إذا بنلاحظ في غطاء ربر أبيض مثل ما أنتم شايفين، بيعزل البورد عن البطارية. البطارية بتكون في الداخل، في داخل القطعة من الأسفل، ومعزولة في باستدارتها بهذا الربر الأبيض. يعني صعب جدا يدخل أي سوائل أو مي على البطارية حتى لو وقعت في المي. بنتأكد إنه ما في أي مشكلة، أي دمجات أخرى، أي شيء واضح إنه مدمج أو مضروب. يعني ممكن تلاقي واحد مثل من الكاباسيترز أو الريزيستنس، لونه واضح إنه لونه مختلف، أو حواليه على البورد لونه مختلف، بيكون في حرق، نعرف إنه في مشكلة حصلت في الداخل. ولكن إذا بتلاحظوا هذا الجهاز أموره تقريبا ما فيها أي مشكلة. وبالتالي إحنا بعد ما نشفناه بالرز واستنينا عليه 24 ساعة، واحد اثنين ثلاث عفوا واحد اثنين ثلاث أربعة خمسة، اشتغل الجهاز ما فيه أي مشكلة. ولو وضعناه على الشحن حنلاقي برضه نفس النتيجة. يعني إذا شبكناه على بود حيعطي كهرباء طبيعية، ولكن تعرفين هذا معناته إنه البود مش شابك، بيعطي هذا ال LED بهذا الشكل. وهيك أصدقائي بنكون دخلنا على جهاز السي 601 من الداخل.
بتمنى انه هذا الفيديو يكون ساعد البعض على تصليح اجهزتهم. شاكر لكم حسن المتابعة. بتمنى تعملوا سبسكرايب للبيج، وتعملوا لايك للفيديو وشير إذا ممكن. وأي استفسارات لكم أنا راح أكون سعيد إني أجاوبكم عليها، وكل الاحترام. يعطيكم ألف ألف عافية.